كاس، انتم من غيري ولا شي تسوون. انتو تدرون بدون بتضيعون، جروبكم ماع. في كل بطولة تجون تلحون، بتنزل معانا يا بتخليك لأن قمة بالإبداع. تتذكر هالكلمة يا حمو جيلو، لا يا جروبكم ضاع. ها ها، اخوتنا كيما قدامي. ها ها، ما عرفتوا قصدي الكامي. ها ها، فهمتوا الالغاز بكلامي. حمو جي خش صوته يخجل يسجل صوت واحد، صوتين نسائي، والدليل ركزوا بصوته. 100 فلتر يستخدم في سبيل يغطي عيوبه، حتى سألوا خنتك حيل اللي شهوته من خلفيتك. ان نعرف ان نعاني من هذه المشكله تحيل. سؤال بعد كم سنه، جاوبني بصراحه يا قدر، شعرك تغسله؟ جي اف، اول ما شفت صورتك حسيت انها برج ايفل. قربت صورتك تفاجأت، وجهك نسخه بالضبط من شكل سميقل. تي او ان يقول انه يملك نبره خارقه، لكن صوتك من سيلين ديون، اصوات دجاج. مكانكم مو ما بيننا، مكانكم في مزرعه دواجن. جيبوا جي فلسفه وخلوه بالنص حتى يمتع الناس. اختصاصه مو غنى، اختصاصه break dance. كامي ديمونز نكشركم كفاكهة الموز. كامي ديمونز مستحيل بهالجولة هالجروب يتذوق طعم الفوز. اذا معتقد انه بتناقزك بضعف، انا فقط اجاملك. انت يحتاج لك بدل العقل الشده، فانا محترم، اللي مثلك ابدا ما يحترم. احترم اذا ما تعجبك هالكلمه، انا ما مجبور اتعب الكلمات الفم، انا مو فاضلك. rappers من صنفي عشق عنف، انا باقي تلف عقولكم، لكم مرض. انتم لو حلف اكثر من 1000 بتستنقرض. احتفظ بكلماتك ابدا في هذه الجوله، ما اريد احد منكم يعترض ابدا. لا مو معقول تعدونا، من يقول هذا الراب له اصول واحنا قتها فعلا. اذا لسانك لا يطول، واذا طال تكون مسؤول من كل ال old school. ما داعي اشرح، تعرف اصلا. حمو جي فيك مليون نقطة ضعف، الطالب يصعدوا لك اللون. طيب كيف؟ بسبب وجودكم الراب يرتقي تسونامي. وجهك اشبه بمقدمة صاروخ سكوت. اتوقع من جزيرة جروبك جابوك وخلوك بينهم من بعد ما كنت مفقود. بعد ما طالع الا وزارع في اوجهكم كآبة اكثر من كآبة فيروز. بس داوي ما لعن ينزل معاكم باي بطولة، لاني فيها كاسر عينه. جروب الموت باي بطولة يعدي الجولة الاولى، لولا ما تعدون. اعتقد هالموضوع انتم فاهمينه. Yeah. Rap1.net motherfucker. Masters of Art in the house. Nerd Dog Productions. هذه مو جولة، هذه طمر غجر تحت الغبر. اسكت جميع ألسنة الكامي، ذابح من النحر. جي اف، لو كان طولك فخر فالهيبة باسمي سحر. سقع معادي زرافة خلق أحوى، انت مو بشر. دخلت بحلقة تعجيزية مربطة وغليقة، محاطة بالبنشات ما تحوى ليركسات مليقة. حمود صوته مو راكب على جسمه، هي حقيقة. لو عرف بني غني ما يتركوه عايش دقيقة. بستاوي خرمان عمره 17 واسمه فوزان، لكن ما فاز بأي تحدي، أرعن دوم وخسران. لسه مراهق، شجرة خريف من دون ثمار، لا حول ولا قوة، بس اسم هيك انت عار. كحيل وش بتقول؟ انت ما فاهم اي شي منك، ما في ربط بكلمات.